عليكم مباشرة من اقليم تارودانت وبالضبط من جماعة ديال السبت الكردان. كتعرفوا البشنه فيها جوج ديال الماركات، كاينه البشنه اللي كتمشي يعني للخروف والبقر، وكاينه البشنه اللي كتمشي للتصدير الدول الاوروبية اللي كيعطونا الكباله في الغراف. كباله في الغراف، هذاك الحب اللي كيكون في الكبال كيكون في الغراف عند موين الحانوت ولا في السوبر مارشيات، ولكن الانتاج ديالو كيبدا من هذه المنطقة هذه بالضبط، يعني من هنا كيتهز من هنا وكيمشي لاوروبا. ما كتعرفوا كل حاجة فيها ال première وال deuxième، لا في الحوايج ولا في الماكلة ولا في كل شيء. داكشي علاش هنايا الانتاج اللي كيكون في هذه المنطقة هذه وكيتنتج في الفترة ديال الانتاج وكيمشي للتصدير، يعني دائما الحاجة ال première اللي كتكون مزوقه ومقاده، حيت دابا l'emballage كيحكم عليك واحد العبار، العبار اللي كاينه في ديك الحبة راه كيدوز، والعبار اللي ما كاينش في الحبة راه كيبقى في الاسواق المغربية. داكشي علاش حنا جينا اليوم نهضروا على ال maïs doux، وبزاف ديال الفلاحة كيتشكاو وعندهم تخوف من الدودة. اليوم معنا السي عبد الرحيم وغادي يهضر لينا على الحلول وعلى الادوية اللي ممكن الفلاح يستعملها ينتج واحد المنتوج اللي هو كبير وما يكونش عنده التخوف في نهاية السنة. هو البشنه الايجابيات ديالها بزاف. اول حاجة هي ما كديش لك بزاف ديال الخدام وبزاف ديال صداع الراس وداك الشيء. كدير البشنه الا تبعتيها مزيان كتمشي حتى في ال tonnage ديالها ولا حتى في البيع ديالها مطلوبه. غير الاكراهات اللي كاينين فيها دابا هو الحبة، زعما شحال كدير من حبه في قطار؟ سيد تقريبا 50,000 حتى 55,000 حبه في القطار اللي كدار. وكاين شي حاجة فيها جوج حبات. هي دابا كاينين les variétés، الماركات ديال الزريعات. غاديش نذكروا حنا باش ما ندخلوش في التفاصيل ديال الشركات بزاف. كاينه maïs doux، كاينه البشنه دابا اللي كدير حبه، وكاينه اللي كدير جوج حبات. الفرق اللي كاين هو الفرق ديال ال tonnage. كاينه اللي كتطلع فاش كتوصل للفوق، كاين اللي كدير جوج حبات، حبه وفوق منها حبه، وكاينه اللي كدير غير حبه وحده. الفرق ديال حبه وحده، حبه وحده كتعطيك في القطار شي 48,000 حبه في القطار، وهذيك اللي جوج حبات كتعطيك تقريبا كتوصل حتى 60,000 في القطار حبه في القطار. العمر ال cycle هو 4 شهور. 4 شهور في ال cycle ديالها من الاول حتى الاخر ديالها. يعني دابا السي عبد الرحيم باش يكون الفلاح مرتاح وما عندوش التخوف من الدودة، هو بنادم يبقى الحقل ديالو يبقى يراقبو بصفة مستمرة. خصك مرة مرة تراقب، تشوف الدودة، تشوف السقا، تشوف ياك ما عندك شي مرض جديد. المهم كاع الحوايج اللي خصو المهم خصك تبقى كتلاحظ وتحل عينيك كاملين حتى توصل هذاك المنتوج لبر الامان. اليوم السي عبد الرحيم نعرفوا هاد البشنه هادي شنو هو السلبيات ديالها وشنو هو الايجابيات ديالها، وبالنسبة للناس اللي كيبغوا يزرعوا هاد البشنه وعندهم دراية بهذا الموضوع كيبغوا تاهم يفهموا اكثر في هاد الميدان هذا. هو البشنه الايجابيات ديالها بزاف. اول حاجة هي ما كديش لك بزاف ديال الخدام وبزاف ديال صداع الراس وداك الشيء. كدير البشنه الا تبعتيها مزيان كتمشي حتى في ال tonnage ديالها ولا حتى في البيع ديالها مطلوبه. غير الاكراهات اللي كاينين فيها دابا هو القضية ديال الماء. عرفتي المنطقة شوية كتعاني شوية من ديال الجفاف، الناس كيبازيو غير على ال barrage والبيار، ولكن شوية راك عرفتي هنا الفرشة المائية نقصت شوية في المنطقة، وزيد عليها الدودة. هاد الدودة اللي كاينه دابا Spodoptera و les types ديالها و les noctuelles كاملين، هاد الدودة هادي اكراه كبير الناس مؤخرا. هاد الدودة هادي الدودة هادي هي بالضبط هاد Spodoptera فيها بزاف ديال les types، وهاد الانواع اللي دخلوا مؤخرا مصادر كيقولوا راه دخلت من افريقيا عبر الهجرة وعبر دوك الفراشات. باش تعرف شنو هي، هي اصلا في الاصل ديالها فراشه، ديك الفراشة البيضاء اللي كتكون كتجي كتبزق كدير البويضات ديالها هنايا، كتبدا كتاكل كتهبط كتهبط هبط حتى كتسوس لك سميتو. الا ما رداش ليها البال، المشكل كبير هو الفلاحة ما كيردوش ليها البال. الا رد البال في وقت مبكر راه كيدير الاحتياطات ديالو كيداوي، ولكن الا مشات حتى ضربت لك ديك الورقة وضربت لك هذيك الورقة هي باش كتخدم هذيك البشنه وكدير لك خسائر كبيرة في المنتوجات. الا بغيتي تشوفها مباشرة كما كتشوف السي ايوب دابا، ها هي جينا على غفلة حلينا الشجرة، ها هي كاينه لداخل ناعسه، ها هي شتيها. ولكن دابا المشكل ديالها هي كتبدا النشاط ديالها بالليل. عافاش فيقناها حنا دابا هي بدات كتركل هنايا شتيها. داكشي علاش كنسيستيو على الناس يحاولوا يداويو بالليل باش يكون الدواء اكثر فعالية. ها انت كي كتشوف دابا، ها هي باقا كتركل داخلها هي، فهمتي؟ voilà، هي راه هي عندها اساليب ديال التخفي وسط الشجرة باش ما يوصلهاش الدواء. ها هي دابا كتشوفها، ها هي نحطها في يديا، voilà. دابا راه عاد المسه غادي تبدا. دابا هي ايوب نفس الدودة صبحت ميته بعد ما استعملنا ال mélange، باش استعملنا ال mélange ديال Hélicovex و Rapax، 200 cc ديال Hélicovex مع 2 يترو ديال Rapax. بحكم حنا كنديروا ال bio في la société، مجموعة ديال الشركات التعاونيات كيتعاملوا معنا. بحكم دابا ال maïs doux كتمشي للتصدير، يعني خصك تصيفط لهم منتوجات طبيعية وفي نفس الوقت تقضي على المشكل. انت كي كتشوف دابا هي جامده.